جماعه لما عملت العلبه دي المره اللي فاتت بصلصال الفوم جالي تعليقات كتير قوي ان كان في حاجات كتير قوي انا ممكن اعملها، فيلا بينا النهارده. انا قررت ان انا هعملها من اول وجديد. اول حاجه حاولت ان انا اشيل اللي انا عملته ده كله من اول خالص، وبعد كده ابتدي ان انا اعمل بقى الوان تانية خالص. ناس كتير قوي قالوا لي اعمليها بينك في ابيض، فانا هعملها كده بالظبط علشان انا ماليش راي وانا بسمع كلامكم. وبالمره بقى ما عنديش شخصيه ودم تقيل، اعملوا لي بلوك يا جماعه عشان انا مش طايقه نفسي ولا طايقه حد. لا طبعا انا بهزر معاكم، انا بحبكم انتوا عارفين. بصوا انا عايزه اسالكم على حاجه كده، بما اننا يعني صحاب وكده، انتوا اكيد مش هتخبوا عليا يعني. انا بصراحه يعني متعشمه فيكم شويه زياده عن اللزوم. المهم السؤال بيقول هل محلات الجزاره بتبيع لحمه؟ لا بهزر يا جماعه، يا لهوي على دمي التقيل. السؤال بجد انتوا بتحبوا تتفرجوا على الفيديوهات بتاعتي ولا انا دمي تقيل على قلبكم؟ وعادي يا جماعه ما تخافوش، اكتبوا بكل صراحه اللي في قلبكم، طلعوا كل اللي في قلبكم، وانا اوعدكم ان انا هعمل لكم ريبورت وبلوك اول ما تكتبوا لي ان انا دم تقيل. جماعه انا عايزه التعليقات كلها بتطبل لي. المهم يعني ان انا لقيت عندي شويه كده ترتر او خرز مش عارفه بتسموه ايه، فقلت ان انا ازين بيه التورته يعني. وبعد كده برضو لقيت شويه جليتر فقلت ازين بيه التورته. واخر خطوه بقى، والخطوه اللي انا بخاف منها دايما، ده اسمه اكريليك فارنش، كنت جايباه من ارت مينيا، هحط لكم اسمهم تحت في التعليقات. المفروض ان هو بيتحط كطبقه حمايه على الحاجه، بس انا دايما بفكر 100 مره قبل ما احطه علشان استخدمته من كذا براند تانية وكان بيبوظ الدنيا بصراحه، بس من الواضح ان هو قضى الغرض وما بوظش الدنيا ولا حاجه. دي النتيجه النهائيه، زينتها من جوه. قولوا لي بقى رايكم في التعليقات.